هلو هلو هلو، ازيكم احلى كده كيف؟ يا رب تكونوا بخير وبصحة وسلام وسعادة. Let's talk about letter E. Yes, it's letter E. E makes a sound of eh. E makes a sound of eh. When I can't hear you, I say eh eh eh. لو أنا مش بسمعك كويس هقول eh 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 eh. يبقى letter E بيعمل صوت eh. E makes a sound of eh. ما تنسوش اللتر E عنده شكلين، الشكل capital and small. Listen a sound from these words like E is for egg, egg. E is for egg, egg, egg. يبقى احنا سمعنا sound من كلمة egg. E is for elephant, elephant, elephant. E is for eggplant, eggplant, eggplant. يبقى احنا كده سمعنا ال sound من الكلمات دي زي egg, egg, elephant, eggplant. وش يا حبايبي حلوين اللتر E ليه شكلين، الشكل الكابيتال والشكل small. تعالوا بينا نتعلم نكتب مع بعض بشكل صحيح وسليم. يلا بينا. How to write capital E. تعالوا بينا مع بعض نتعلم ازاي نكتب capital E. تمام، ونراعي الدايركشن بتاعته. أول حاجة احنا عارفين أي حرف capital، احنا متفقين على ده، بيتكتب between two lines، ما بين 3 سطور، السطر الأولاني، السطر الثاني، السطر الثالث. تمام؟ عشان أنا كتبته قبل كده والفيديو ده للأسف اتحذف، فهنعيده تاني في الصفحة دي. طيب تعالوا بينا نشوف كده هنكتب الكابيتال E ازاي. أول حاجة هنعمل start at the top and make a line down. هنبدأ من فوق وتنزل تاني تحت، وبعدين اهو نقرب شوية go back to the top and make a line across. هنرجع تاني لفوق ونعمل line من فوق، وبعد كده in the middle في النص هنعمل برضو line across. تمام، وفي آخر سطر هنعمل برضو line across. طيب نكتب تاني، يلا بينا start at the top and make a line down, make a line down، وبعدين line across، وبعدين في النص line across، والسطر الأخير line across. سهل خالص. يلا بينا تاني نشوف كده مع بعض start at the top and make a line down. تمام، وبعدين line across, line across, line across. سهل جدا. يلا تاني اهو start at the top and make a line down، وبعدين make a line across, make a line across, make a line across. ده كده الكابيتال E. سهل خالص. طب السمول E بقى هيتكتب ازاي؟ طبعا احنا عارفين اي حرف سمول بيتكتب between two lines، ما بين السطر التاني والتالت. تمام، ده اي حرف سمول. تعالوا بينا نشوف كده مع بعض. اول حاجه هتيجي في النص ما بين السطرين، يعني بين السطر ده والسطر ده، هتيجي في النص ما بينهم وتعمل هتعمل line across اهو، ما بين السطرين دول هتعمل line across. وبعدين عارف السمول سي، عارف لما تيجي تكتب سمول سي اهو، تعالوا بينا نشوف كده نعمله ازاي اهو. بتعمل سمول سي سهل خالص. تمام اهو سي سمول بتكتبه، يبقى هتعمل line across الاول بالشكل ده، وبعد كده go around اهو زي small c بالظبط. تاني يلا نعمل شرطة الأول، خط كده صغنن، وبعد كده نعمل small c اهو. تاني نعمل شرطة صغننة، وبعد around small c زي small c بالظبط. يعني سهل جدا خالص. طبعا هتيجي تكتبها لوحدك. ما ننساش ان احنا نتعود بالفرق ما بين الكابيتال وسمول من خلال الاكسرسايز ده. الكويشن ده بيقول لك color small e، فالطفل هنا لازم يلون small e. تمام، وفي طبعا هنا في لعبه فاني اللي هي find difference، وهنا المفروض الطفل بيدور على الست اختلافات موجوده، ودي بتساعده على ان هو يغير المود شويه، وفي نفس الوقت بتحفزه جدا على ادراكه للاختلافات اللي موجوده. صراحة حاجة جميلة جدا، بس أهم حاجة زي ما احنا اتعودنا نراعي الدايركشن في الكتابة، وفي نفس الوقت نخلي خطنا حلو وجميل. منتظرة واجباتكم واشوفكم ألف خير. مع سلامة الله.